كيقول لك المفتاح ديالو ديال الرزق هو الصدق. هذا هو الاول من مفاتيح الرزق، هو الصدق. الا كنتي صادق راك مرتاح، كتبيع بالصدق وتشري بالصدق. اذا اسباب النجاح، اللي شتيه كيدير الحاجة وكتخوى، عرفوا راه القفه اللي كيتقدم منها متقوبه، ما كتشد والو، كاين شي ثغره معينة. دابا ما نرجعوا على سبيل المثال، دابا الناس في اي حاجة بانت، الناس اللي كيبنيو مثلا promoteur اللي كيبني، كتلقى ناس بناو مشاو، واحد باقي في بلاصتو ولا كينزل. هذاك اللي مشى اذا دار الصدق، دار الامانة، دار الاخلاص، غادي وكيبيضر وغادي صحيح. كاين اللي كيخلوض كيبقى في بلاصتو، تلقى الناس فين طلعوا هو باقي تم، تلقى غارق فين ما تلافت الناس تسالو، يهضرق على هذا يهرب على الاخر، يمشي وغادي والو، ما عمرو طفرو. علاش؟ كتقولي سول راسك علاش ما زدتيش لقدام.